بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى صدق الله العظيم। कुरान मजीद की तिलावत के बाद आपके